السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة واش ما كتمنوا ان شاء الله يا ربي. كي صبحتوا مزيانين؟ لاباس عليكم؟ هنايا اخوتي جيت نشارك معكم هنا واحد رغيفات بكوكو. كيجيو البنات زوين، نتمنى تجربوهم اللي ما مجربهمش. كيجيو زوينين يعني كوكو ملي تقليوه تحمروش بزاف، المهم يضرب شي نص طيبة هكا كيكون علينا يطيب، ولكن ما يكونش طايب بزاف. وصافي هنا شبرتو قليتو درتو في الفران، حمرتو شوية وطحنتو، حيدتو دوك القشور ديالو وطحنتو وصافي خوتي. ودابا غندير به هكايا رغايف وصافي. نتمنى يعجبكم الفيديو، نتمنى تتبعوه حتى الاخر، نتمنى اللي دخل يشوف الفيديو ما ينسانيش من البصيمه وصافي خوتي. راه كيجيو زوين، نتمنى تجربوهم اللي ما مجربهمش. وصافي هنايا كنبقى نرقق بزاف حتى كيتبقى يتقطع، كنرقق بزاف وصافي خوتي. هنايا نشدو كامل، ندير هكايا وحده في وحده، وكن هكا عاد ندير السميده هكايا، كندير كوكو، كيجي المذاق ديال كوكو كيجي زوين. وكديري الزيت والزبده، والزيت والزبده ممكن تخلطي معاهم اما شوية ديال الطحين اما شوية السميده ديال الفينو لو بغيتيهم هكا كيجيوك واقفين. شوية كتديريه مع الزيت هكا، شي معلقه هكايا ديال الفينو ولا معلقه ديال الطحين هكايا، الطحين رطب وصافي، وشوية ديال الزبدة وصافي. وغنمشي على هذا الشكل هكا كاملين، غنمشي على هذا الشكل هكايا حتى نكملهم. وصافي خوتي راه كيجيو زوينين ومقرمشين. وصافي كتبقاي هكا كتورقي مزيان وكديري، انا كنورق بزاف حتى العجينة كتقطع، خصني يجي رقيقه العجينة، هكا الرغايف خصني يجيو رقيقين بزاف. وصافي اخوتي غنديرهم كاملين هكايا على هاد الشكل هكا، ندير وحده في قلب وحده، ودرتهم هكايا نص بكري، ودرتهم هكايا الفطور. اليوم البنات كلشي جالس ما قاريينش، الوليدات ما قراوش هاد النهار الاضراب. ايوا صافي نص بكري درتهم، عجنتهم كوكو وداكشي صايبتو في الليل، قليتو وداكشي وجدتو في الليل، وفي الصباح نضت هكايا عجنتهم. في العجينة درت زلافه د الفينو وجوج ديال طحين رطب هكايا. خوتي ما شاركش معكم العجينة راه كلشي كيعرف يصايبها، الفينو طحين رطب وشوية د الملحة وصافي خوتي. وهنايا كنمشي على الطريقة هكايا حتى كنكملهم كاملين. العجينة ما درت فيها لا خميره لا والو، شوية د الملحة وصافي. ودرت الماء، كديري الماء شوية سخون العجينة دغيا كتوجد لك، اما الا كان شوية الماء عيد مازال في الصيف شوية الماء غير كندفيوه، حيت ولا كنديروه بارد حيت اصلا كيكون الحال سخون. اما دابا ملي كيكون الحال بارد شوية الماء شوية كيكون سخون باش كيعاونك حتى على العجينة ما كتبردش، حيت العجينة نيت الا بردات بحال اللي كتقرصيها وهي بحال اللي كتجمع، يعني ملي كديري لها الماء سخون وكتخفيها شوية يعني كتعطيك فين كتعطيك كيفاش تطلقيها، يعني انت كتطلقيها وهي كتطلق حتى هي. وصافي اخوتي هكايا. والله الا خوتي دابا انا وقعت نوض بكري صافي، حيت كنا نوض مع ولاد في الصباح صافي. دابا قد قاريين ولا ما قاريينش كنوض بكري صافي. وصل الوقت ديال ديك 8 هكاك 8:30، كيدخلوا مع 9، بعد الخطرة 7 صافي كيوصل داك الوقت صافي كنفيق. ايوا صافي قلت شنو ندير، انا نوض ندير لهم رغيفات يفطروا بيهم وصافي. نيت شحال ما درت هادي هكايا ديال كوكو انا فايته دايراها ما مشاركهاش معكم وصافي. قلت راه نديرها وراه نشارك مع خوتي هكايا اللي بغى يبدل هكا الطريقة بحال هكايا. وصافي. راه كلشي كيعرف، المهم اللي ما كيعرفش يديرها وصافي، اما اللي كيعرف ليها راه كيديرها، راه كيديرها هكايا. كيجي زوين، وداك المذاق ديال الكاوكاو كيجي حتى هو زوين. المهم غير كاوكاو انا راه حمرته شوية بزاف، ما خصوش يتحمر، خصو غير شوية يكون محمر، غير شوية ماشي بزاف وصافي. اخوتي درت البريد ديال اتاي كيطيب، وانا كنرغف هكايا. نتمنى الضو يكون واضح شوية، الضو شوية جاني وقيله ناقص. نتمنى الفيديو يكون كيبان زوين. وصافي اخوتي، الطريقة هكايا راه باينة، راه كلشي كيعرفها. المهم انا نوعت، درت ليها ديال السميده، درت كاوكاو، نوعت شوية وصافي. كيجي زوين اخوتي هكايا وصافي. الحامض غسلته ودايره في الشبكة كيتقطر. الحامض اللي بغى مثلا، ما كنتش عارفه هاد المعلومة هادي، قلت لي جارتي، قلت باش يطيب لك دغيا، قالت لي ديريه في الفريغو وعاد جبديه وعاد ديريه يترقد. انا عصر ليه، نعصر منه ونخلي ليه، نخليه نقضي به، والاخر غادا نرقدو، مبقاش عندي الحامض مرقد. قالت لي جارتي هاد الطريقة هادي، قالت لي راه مزيانه باش دغيا كيطيب، كديري قالك في الفريغو كتخليه واحد المدة هكاك، واحد 2 سيمانات ولا سيمانه صافي، وكتجبديه كتقطعي، كتديه تقطعيه وتعمريه هكايا بالملح وصافي اخوتي. كتعمريه بالملح وكديريه في القرعة وصافي، دغيا كيوجد، ما كياخذش الوقت بزاف. يعني بحال هكايا راه قاصح، عرفتي شحال قاصح. ما باقي ما طيبش مزيان، يلاه بدا كيطيب، باقي شوية خضر، ملي كيكون شوية ماشي صفر بزاف كيدير. هو راه مثلا هذا راه البلدي هو اللي كيبغي يجي هكايا رقيق، اما بالنسبة للرومي هذاك دغيا عاوتاني دغيا كيطيب، واخا ما ديريش في الفريغو ترقدي هكاك دغيا كيطيب. عاد عاوتاني ملي كيكون الحال سخون راه شوية كيعاون على داكشي ديال الحال سخون، ماشي هو بحال الحال بارد، كل حاجة مجمده. اما ملي كيكون الحال سخون دغيا كتوجد، واخا ما ديريش الفريغو ترقدي هكاك دغيا كيوجد. وصافي اخوتي، دابا صافي مبقاليش بزاف، بقاو لي شي شوية صافي. غادا ندير المقله سخون باش نبدا نخبز وصافي اخوتي. الماء الاتاي درتو كيطيب وصافي. ملي غادي يفيقوا يلقاو الفطور موجود. المهم ملي كنفيق شوية بكري باش نقضي الشغل على حسب شي حوايج عندي باقا ما كملتهمش الراندا، وباقا ما وريتكمش حتى نخدمو كامل. دابا انا وريتكم غير هكاك، حطيت لكم هكاك شي زواقات هكاك. تقريبا مبقاليش بزاف وغادا نحطهم هكاك كاملين هكاك بالشكل ديالهم كاملين كيفاش جاو وصافي اخوتي. هنا راه بديت كنخبز صافي، كيجيو على هاد الشكل البنات، راه كيجيو زوينين ومقرمشين. وديروا شوية الزبدة، حيت الزبدة كتعطي واحد المذاق، يعني ماشي بحال عيد الزيت بوحدو. الزيت وشوية هكا ديال السميده ولا شوية ديال الطحينه باش هكاك باش يجيو. الا بغيتي وما بغيتوش ديروا الطحين السميده ولا الكرا ما ديروش. انا درت هكايا معلقه ديال الفينو في الطحين والزبده وصافي اخوتي. هذا هو الفيديو، ونتمنى يعجبكم، ونتمنى ما اللي يدخل يتفرج ما ينسانيش من البصيمه، ونتمنى تكملوا لي مشاهده حتى الاخر، ما كتكملوليش الفيديوهات، يعني مشاهده ناقصه، لايكات هما ناقصين وصافي. البنات راه كيجيو زوينين، غير الكوكو ما يكونش محمر بزاف، يكون شوية ما محمرش بزاف، يعني الا كان كوكو فايت الطياب ديالو راه كيجي واحد المذاق بحال مر، يعني ما كيجيش المذاق زوين. اما الا خليتيه هكاك شوية. شوية ما طيبش مزيان، كيجي فيه داك المذاق، ما عرفت داك المذاق د الكاوكاو كيجي زوين. شوية غريبة ملي كنديروها على مذاق كيجي فيها غريبة هكا ديال الكاوكاو. وصافي الحباب ديالي، دابا بعد ما نحمر، نتوما عارفين دابا حنا العيال، دابا درنا الفطور، سير دير العجينة، سير دير الغدا، سير غسل المواعن، سير الشغل ما كيتسالاش والله العظيم. الشغل اللي كنديروه اليوم كنديروه غدا. اي والله يجعل ربي يرزق عليه الصحة والسلامة والتيسير والنجاح، ونتمناو هاد التماره ديالنا ما تمشيش هي هكاك، نتمناو تكون شي نتيجة. وصافي الحباب ديالي، المهم اللي ما قادش يدير شجرة في الدار ديالو، ولا يعني في الدار ديالو راه كيقدر اللي كيقضي وكيحطو. نتمناو يكون التيسير ان شاء الله. وصافي البنات، بقاو لي غير هاد الجوج هما الاخرين. صافي ساليت. وصافي البنات، غندوز دابا باش نلقم اتاي، ولكن ما شاركتش معكم اتاي باش الفيديو نيت ما يجيش طويل بزاف. المهم هكا شاركت معكم هكا ذكرى، ولكن راه كيجيو زوينين ومقرمشين. والله الا المهم نحل معكم هكا وحده هكا تشوفوها كيفاش جات، باقا سخونة باقا طيبة. وهانتوما البنات راه كيجيو زوينين وكيجيو مقروشين. ويلا خوتي غنخليكم، والسلام عليكم. فيديو قادم ان شاء الله. نتمنى تشاهدوا الفيديو من الاول حتى الاخر، ونتمنى ما تنساونيش من البصيمه، كنقولها ونعاودها، راه مشاهده ناقصه والبصيمه حتى هما ناقصين. ويلا خوتي نخليكم بخير.